السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. هذا فيديو خفيف وظريف، فيديو السفر، رانا مسافرين. Voilà، هذه la valise تاعنا، نشوفوا هادو هما القش تاعنا. هذا شوية مصروف، هذا ال dossier تاع TCF باش ديروا l'examen، ماشي TCF، هادو ال billet تاع الطيارة ياك، وال dossier تاع TCF. هذه هي لبستنا شوية شانا دايين شويه. شوفوا هادوك بيجامات. Voilà، لتحت سيينا ال maximum ما ندوش بزاف وهكذاك وتعمرت الحالة ورانا نخموكش ما نزيدو ندو. Voilà، لهيه هنا كيما راكم تشوفوا ال cosmétique والنواظر l'anti-soleil، les accessoires، هاد les outils تاع هاد les outils تاع les ongles، ال rase-ongles، ال vernis، كلش. ال rouge à lèvres، ال brosse à dents. في هاد الاخرى كما كتشوفوا في هاد ال mallette تاع الفاليزا. Voilà، هادو lingettes هنايا. هذيك الكاسكيطه ال cute تاع اختي شراتها، شحال شريتيها؟ 60 mille تاع اديداس، شابه بزاف. هذه راح تلبسها مع التريكو تاع باربي، راني مورياتو لكم. هذه la valise تاعنا. Voilà، دوك نروحو نوجدو رواحنا، دوك نروحو نوجدو رواحنا parce que راهو قريب الوقت باش نديمارو. نتمناو لنا رحله موفقة. شكرا على المشاهدة والى اللقاء.